السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. على بالي بلي طولت الغيبه عليكم، الله غالب. توجور نقول لكم الظروف تاع الحياه، والقناه تاعي تاع اليوتيوب دايرتها مين نكون باغيه نفيلمي دونك نفيلمي، دايرتها بور بارطاجي افيك مي زابوني مي زامي. كاين شحال وحده كانت ابوني معايا ولات صاحبتي، ولينا دي زامي وميرسي بور لي كومونتير راكم تقسوا عليا. الله يسأل عليكم الخير ان شاء الله. وعلى بالكم كل ما نجي نطلع عليكم نكون يا نبارطاجي معكم حاجه جديده ولا تكون عندي موضوع نحكي فيه. دونك بلا ما نطول عليكم نبدو ان شاء الله. قدامنا نوري لكم لا ديرنيير شوز اللي شريتها. بغيت نحكي لكم على واحد التجربه صرات لي، ماذا بيا ما تطيحوش فيها. دونك قبل رمضان اون سيمين افون رمضان كانوا عاجبيني لي بارور دو درا، لي بارور دو درا هذوك، ولي بارور دو كويت برودي. صافي لونطون كنت باغي نشري على كاين اون باج اورتونسيا هوم. هذيك الحق بروش منا، وندمت ملي ما شريتش عليها. انا جابيت اورون، هي لو ماغازان تاعها جاي في وهران، دونك كان بلو فاسيل كو نشري عليها. دونك dernièrement كانت كاينه اون باج الكونت تاعهم في انستغرام، كونتاكتيتهم سي ميملاتهم مالغري كو شد دي روتور بوزيتيف على لي برودوي تاعهم. شت كاين دي يوتيوبرز اللي شكروا في لي برودوي تاعهم، مي لو سيرفيس إلي نول، لو سيرفيس تاعهم نول. دونك جي كوموندي اون سيمين ولا افون رمضان، malgré que le versement درتها لها لا بروميير سيمين تاع رمضان. دونك كانوا دايرين اون بروموسيون على لي بارور دو كويت. درت لا كوموند تاعي، كانوا دايرين اون بروموسيون تاع بليزيور بارور. انا عجبني واحد غوتشي، درت فيه لا برودري جايه دوري. دونك درت لا كوموند تاعي، جي في لو فيرسمون. مي درت لو فيرسمون نون سولمون مي تبعتوا لهم دي ميساج في البريفي ما يردوش عليكم لا سوم اكزاكت ولا. دونك قالت لي بلي ديري لو فيرسمون. انا جي فيرسي اوتوماتيكمون هذاك لو مونطون اللي كان افيشي في لي ستوري تاعهم تاع لا بروموسيون. لا بارور كانت 15000 ولات 9500. دونك جي فيرسي 9500. بعد باش درت لك لو فيرسمون، راكم على بالكم البنات لا بوست تستني باش ديري. المهم درت الفيرسمون، صورت لهم هذاك لو بون تاع الفيرسمون. تقول لي بلي ما درتيش لو فيرسمون تاع لا ليفريزون، مالغري كو ما كنتش انفورمي بلي لا ليفريزون شحال ندير لو فيرسمون تاعها. تو سامبلومون انا جو فيرسي هذاك القيمه تاع لا بارور دو كويت اللي كومونديتها. ماشي هذا هو المشكل. دونك جي في لو فيرسمون لا بروميير سيمين تاع رمضان، نستنى في لا بارور تاعي، نستنى اشاك فوا جو كونتاكت لا باج، نقول لهم بلي يادرا سي بون سي اونفاي. وقتاش لا ريسبسيون قولوا لي سي بور سيت سيمين. جابوا بيا الوقت تاع لا دانيير سيمين تاع رمضان، انا كنت باغي نفرشها في العيد. دونك قلت لها بلي غادي تلحقني قدام العيد، قالت لي واه ما تخميش دونك استنيت ما كان والو. عيدنا. دونك شحال رانا مور العيد؟ رانا بريسك 2 موا رانا لو موا تاع رمضان وشوال مراه. دونك راني غير نستنى لا بارور، مازال ما وصلتنيش. اشاك فوا لا فام الحق مي تهضر معايا ولا تقول لي بلي ما تخميش، وكاين دي كليونط اللي راهم يستنوا دوبي ان. انا سافا با ان نستنى درك تقول لي بلي لا بارور دو درا غادي نجيبها لك، لا بارور دو كويت صاي. كنت نستناها بوندون اون بيريود، درك مي طولت ولا سماطت الحاله كيما يقولوا. دوبي ان نستنى اون بارور دو درا ولا اون بارور دو كويت. و pourtant j'ai fait le versement avant. مي هكا ديروا لو بايمون على ليفريزون، بيسكو كاين بلوزيور باج راهم دايرين لو ميم سيستيم. قالت لي كاين دي فام لي 3 فام ولا راني راهم توجور نخمم فيهم صافي ان ملي راهم يستنوا. انا سي با لوجيك.
ما لو سيرفيس تاعهم زيرو. لا كاليتي تاع لو برودوي كنت باغي نجيب لا بارور ونبارطاجيها معاكم نوريكم الديتاي تاعها ونوريكم لا كاليتي تاع البرودوي مازال ما شفتهاش الحق، بصح لو سيرفيس تاعهم زيرو. دونك هذه هي اللي بغيت نقولها لكم افون دو كومونسي لا فيديو. و الحاجه اللي جيت نوريها لكم اليوم سي شريت اون باك. الحق ما كنتش ماشيه نشري اون باك، كانت عندي سوم دارجون كنت باغي نشري ماشيه نشري ان كادو بور ما مير. ما تلاقيتهاش حاجه شابه، دونك تا جيت خارجه وتلاقيت اون اوتر شوز، تلاقيت دوك نوريكم شريت لها. دونك شريت اون باك عجبتني هاد لا باك، غير دخلت عنده شدتها توجور مع عند البيجوتي تاعي تاع عندي جديده. هاي لا باك بالك راها تبان لكم. انا توجور نبغي لا فورم اوفال ولا لا فورم روند، دونك عجبتني هذه مالغري عندي البوندونتيف تاعي واحد البوندونتيف فيه لو ميم ديتاي هذا، سي تاع لي داي وفيها واحد فيها 7.4 غرام. شوفي كي مخدومه، شوفوا كي مخدومه من الداخل، لا فينيسيون في الديتاي. دونك هذه خلصتها فيها 7.4 غرام، خلصتها 6,200,000، حسبها لي مسومه 8,500 للغرام. الحق ما يتزوجت، ما كاش عندي بوكو باك تاع هذه باك تلبسيها بوغ لوكازيون. كاين اللي ما يبغوش هكا لو ستيل. افون انا ثاني كنت نبغي حاجه كبيره بزاف، كنت نبغي حاجه غير ظريفه وصغيره. دونك مش لقيت روحي عندي غير لي باك تاع نخدم بيهم، حاجه خفيفه ماشي حاجه تاع لي زوكازيون تاع العراس تاع. دونك بديت نشري، باش بديت بهذه. شريت هذه هي الاولى تاع بلغاري، هذه كاين تقولك تاع كل يوم. انا بوغ مو نقدش نلبسها باسكو ثقيله بوغ تو شاك جو. من بعد شريت هذه تاع القنفوت. هادوما لي باك اللي عندي الكبار، ما عنديش حاجه كبيره واحده اخرى. هذه لا بروميير اللي كانت عندي، هذه تاع عرسي، هذه الكادو تاع خالتي. والتاليه اللي شريتها مالغري كبيره بزاف، على باليش داك النهار كيف بانت لي عليها. شريت هذه نلبسها غامض الا كان عرس ولا ما نلبسهاش بزاف. دونك هذه لا فيديو تاع اليوم البنات، ما بلا ما نطول عليكم. ديتها لكم لا ريكلاماسيون تاع pourtant هضرت معاهم بليزيور فوا، قلت لهم بلي je demande un remboursement. jusqu'à maintenant j'ai pas reçu تاع ما لحقتنيش لا بارور تاعي. سي بون صاي ميم هذيك لونفي تاع شريت بوكو بلوس تكسر الراس. هذه لو سيرفيس تاعهم قلت لكم نول البنات. دونك والله دي فوا تتعاملي مع دي باج ولا لا كاين صحاباتي شراو كانوا دايرين هذوك لي كوفولي تاع العرايس، هذوك اللي جايين بلون انا ديجا عندي وفيهم تاع الترك، كانوا دايرينهم في اون باج دايرينهم ا 5000 ريدكسيون. وحده صاحبتي شرات دو بارور، شرات الاول والحق لها عاود تالمون اللي عجبها لا كوموندي ان اوتر بور سا كوزين. دونك عاود الحق لها، وانا من داك الوقت هذه مورايا وانا نستنى في الديبار. سيرت كنت نهضر معاهم في الميساج بريفي افون دو فيرسي، قالت لي بلي سي بون تا كوموند الي بريت. انا بور موا سي بون صاي لا بارور راها واجده. درت لو فيرسمون بعد اون سيمين ابري كونتاكتيتهم قالت لي راها اون فينيسيون، ما تفهم والو. دونك سيرت لا دامي تهضر معاها لي جونتي، بصح لو سيرفيس تاعهم نول. دونك البنات سمحوا لي طولت عليكم، هذه هي لا فيديو تاع اليوم. بور ما مير شريت لها منفخ، دوك نوري لكم كي داير. شريت لها انا عندي هذا تاعي، هذا خلصته يا ربي داك الوقت شريته فيه 13.4 جو بونس غرام، شريته بسومه 8200، خلصته 11,400,000 ولا 11,700,000. ماما شريت لها لو ميم كيفاه، بصح جاي مدقوق عليه، جاي ما جايش لارج كيما هكا، بريسك لو بوا غير كيف اللي شريته لماما فيه 12 غرام،
خلصتها لها 9,900,000. لبسوا من 825 في الجرام. دونك هذه هي لا فيديو تاع اليوم البنات. ما تنسوش ديروا اشتراك في القناه ولايك لا فيديو، وحتى نتلاقوا فيديو جديده. نستنى الدعم تاعكم باسكو القناه راها ستاغني، يعني نشوف بلي لو نومبر دي زابوني كاع ما راش يزيد. دونك دعموني والسلام عليكم.